لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أصدقائي، نجدد الترحيب بكم في درس جديد. اليوم في هذا المقطع غادي نخدمو une autre exercice في l'impôt sur les sociétés. Alors نبداو على بركة الله. عندنا la société Karima est une société à responsabilité limitée au capital de 300 000 dirhams totalement libérée. Il est spécialisé dans la commercialisation des produits cosmétiques. كيف العادة عندنا les produits ou les charges. La première question قال لنا calculer le résultat fiscal. Donc كنصاوبوا واحد الطابلو ديال لي ريانتيغراسيون او لي ديكسيون وكنبداو في لوبيراسيون الاولى. عندنا ان بينيفيس كونطابل ديال 660 الف درهم. دونك هذا المونطون بما انه بينيفيس غادي يمشي في لي ريانتيغراسيون. فوالا بينيفيس كونطابل في لي ريانتيغراسيون. نمشيو عند لي زاناليز دي برودوي. عندنا لو شيفر دافير hors taxe ou le produit accessoire hors taxe. Donc ce sont des produits imposables pour l'entreprise. Voilà, le chiffre d'affaires hors taxe ou le produit accessoire hors taxe. Mais كنديرو والو, rien à signaler. في الكومنتير كنديرو produit imposable en hors taxe. Maintenant, نمشيو عند les produits financiers. Les produits financiers حنايا شنو كنقلعو juste les dividendes. Donc عندنا 12000 ديال les dividendes كنديرو ليهم لا ديدكسيون. ملي كنكونوا في لي برودوي دونك الا بغينا نقلعو شي حاجه كنديرو لا ديدكسيون، وإلا بغينا نزيدو شي حاجه كنديرو لا ريانتيغراسيون. بيان سور هاد الشيء في لي برودوي الا كنا في لي برودوي. دونك بالنسبه لي ديفيدون غادي نقلعو هذيك 12000 ديال لي ديفيدون كنديروها في لا ديدكسيون. الكومونتير كنديرو exonéré de 100% car il est déjà frappé par la TPA. taxe sur produit des actions. المهم واحد التيفيا كنخلصوها على لي ديفيدون ديال 15%. دونك بما انه ديجا خلصنا عليها واحد لامبو على لي ديفيدون دونك غادي نقلعوها باش ما غاديش نخلصوا عليها عاودنا تلياس. فوالا نمشيو عند لي برودوي نون كورون. دونك لي برودوي نون كورون راهم في كلاس 7. ce sont des produits imposables pour l'entreprise. Voilà, produits non courants, rien à signaler, produits non courants imposables. نمشيو دابا عند لي زاناليز ديال لي شارج. عندنا rémunération de madame Karima des régions de la société. Voilà. Donc بما أن Karima c'est la dirigeant de la société donc الصالير ديالها كيكون une charge pour l'entreprise. اما الا كان صالير ديال شي اوفريير خدام في الشركه هذاك ماشي شارج بور لونتربريز. دونك في الحاله ديالنا عندنا rémunération de madame Karima c'est la dirigeant de l'entreprise donc ما كنديرو والو rien à signaler, c'est une charge pour l'entreprise. Voilà, salaire déductible ولا rémunération déductible. ديرها اخ تاكس كنضربوها في 1.2 كتعطينا 7560 تي تي سي. دونك هاد المونطو ما فايتش 10000 ما فايتش البلافون. دونك شنو كنديرو فوالا لو مونطون ريغلي اللي هو 6300 كنضربوها في 1.2 كتعطينا 7560. دونك فوالا هاد المونطون ما فايتش 10000 درهم دونك ايت اون شارج بور لونتربريز. فوالا ريان ا سينيالي ما كنديرو والو. Donc, on a les frais de réception hors taxe. On a le montant hors taxe organisé par la société. Voilà, c'est très important. On a dit organisé par la société. On est dans l'activité de la société. Alors, les frais de réception ou là de déplacement ou là d'hôtel ou là de mission. Donc, on a كنعرفوا بلا هاد لي مونطون بلا هاد لي frais باش يكونوا une charge pour l'entreprise خصهم يكونوا en TTC. Donc voilà, في الكومونتير شنو كنديرو déductible en TTC. Voilà. Donc à déduire la TVA. علاش؟ حيت التيفيا ديال لي فري non récupérable. ما كنردوش ديك لا تيفيا بور هاد لي 4 فري. دونك حنايا عندنا هنايا هاد المونطون 8500 راه اوغ تاكس. دونك خصنا نزيدو ديك لا تيفيا حيت ديك لا تيفيا ديال لي فري سي اون شارج بور لونتربريز. دونك بالنسبه منين كنكونوا في لي شارج الا بغينا نزيدو شي حاجه كنديرو لا ديدكسيون وإلا بغينا نحيدو شي حاجه كنديرو لا ريانتيغراسيون. دونك العكس pour les produits.
فوالا دونك حنايا بغينا نزيدو ديك لا تيفيا فوالا كنديرو هاد المونطون 8500 كنضربوها في 20% كتعطينا المونطون دو تيفيا ا ديدوير فوالا ديديكتيبل اون تي تي سي علاش حيت هاد لي فخي باش يكونوا اون شارج بور لونتربريز خص يكون المونطون تي تي سي فوالا حنايا عندنا المونطون اور تاكس دونك كنزيدو ديك لا تيفيا فوالا 8500 فوا 20% كتعطينا 1700 ا ديدوير كنزيدوها نمشيو عند intérêt d'emprunt. Intérêt d'emprunt راها في كلاس 6 donc c'est une charge pour l'entreprise voilà rien à signaler charge financière du dictible. نمشيو عند les frais de réparation d'un véhicule réglés en espèces voilà la même chose عندنا واحد الفاكتور de réparation réglée en espèces la même chose كنشوفوا البلافون voilà ريغلي اون اسبيس 13400 كنضربوها في 1.2 كنشوفوا واش فايته دونك في هذه الحاله راه فايت 10000 درهم تي تي سي دونك ا ريانتيغري لا ديفيرونس دونك لو مونطون ريغلي كبر من 10000 درهم تي تي سي كيفاش كنتاكدوا كنضربوا هذا لو مونطون حيت هذا راه اور تاكس دونك كنضربوه في 1.2 كيعطينا واحد المونطون راه كبير فوالا على 10000 درهم تي تي سي على البلافون دونك اغي انتيغري لا ديفيرونس كنشدو داك المونطون اللي هو اور تاكس 13400 ناقص البلافون هاد 10000 درهم راها تي تي سي دونك كنقسموها على 1.2 باش نردوها اور تاكس كتعطينا واحد لا ديفيرونس دونك هاد لا ديفيرونس اغي انتيغري كنحيد نمشيو دابا عند لوبيراسيون التاليه taxe spéciale sur la voiture personnelle de madame Karima. Donc madame Karima خلصت واحد taxe sur la voiture ديالها la voiture personnelle هذه c'est très important la voiture personnelle يعني شخصية donc ما عندهاش هاد لا taxe ما عندهاش العلاقة لا غولاسيون مع l'activité ديال l'entreprise donc شنو كنديرو voilà taxe sur la voiture de madame Karima personnelle donc impôt non lié à l'exploitation de l'entreprise donc charge non déductible à réintégrer داك المونطون ديال l'impôt حيت ما عندهاش العلاقة مع l'entreprise عندنا provision pour litige suite au licenciement d'un employé donc provision pour litige يعني درنا واحد الاحتمال ديال دعوة قضائية دونك لونتربريز ملي كتكون في دعوة قضائية الوغ كتخصص واحد الدين باش تغطي دوك النفقات اللي كتخلصهم في المحكمة بيان سور هاد الفلوس باش يكونوا اون شارج بور لونتربريز خاص تكون عندهم علاقة مع لونتربريز باغ اكزومبل دعوة قضائية ولا نزاعات حول الراتب حول الصالير ولا حول الضرائب ولا حول التعاقد دونك في هذه الحالة عندنا واحد لومبلويي دار دعوة قضائية على لونتربريز ديالها دونك دونك عندها واحد العلاقة مع لونتربريز دونك هذوك الفلوس اللي غادي تخلص لونتربريز في المحكمة كيعتبروا اون شارج بور لونتربريز واخا هاد البروفيزيون بور ليتيج راه في كلاس واحد مي في هاد الحالة كتعتبر اون شارج بور لونتربريز فوالا provision pour litige rien à signaler c'est une charge du dictible نمشيو للوبيراسيون donc عندنا amende pour infraction au code de la route donc بالنسبه لي زاموند كما قلنا في لي فيديو اللي قبل لي زاموند لي بيناليتي ولا لي ماجوراسيون هاد المخالفات الا كانت هاد المخالفات entre les entreprises donc c'est une charge pour l'entreprise كتعتبر هذاك البيناليتي ولا هذاك الماجوراسيون كتعتبر une charge pour l'entreprise اما هاد المخالفه الا كانت entre l'état donc هذه كتعتبر charge non déductible à réintégrer le montant donc في هذه الحاله شنو عندنا amende pour infraction au code de la route donc المدام كريمه خلصت واحد لاموند وكود دو لا روت دونك حنا لما كنخلصوا هاد لي زاموند ديال شي اكسيدون ولا شي حاجه بالنسبه وقعت لها في الطريق دونك كنخلصها ليطا دونك هاد لاموند راها اونتر ليطا دونك سي اون شارج نون ديديكتيبل ا ريانتيغري هاد لو مونطون فوالا amende ou la pénalité ou la majoration c'est la même donc c'est une charge non déductible à réintégrer le montant
دونك نمشيو عند لي دون اوكترويي aux œuvres sociales de la société. دونك بالنسبه لي دون aux œuvres sociales عندهم واحد البلافون اللي هو لو شيفر دافير اور تاكس فوا جوج على الالف. دونك خص هاد لي دون ما يفوتوش هاد البلافون. دونك اول حاجه كنحسبوا البلافون ديالنا فوالا déductible dans la limite de juge à l'elf du chiffre d'affaires, le plafond, le chiffre d'affaires fois juge à l'elf, donc le chiffre d'affaires عطنا 33,800,000 درهم كنضربوها في جوج على الالف كتعطينا 67,600. دونك هذا هو البلافون. دونك نمشيو نشوفوا المونطون ديال لي دون عندنا 55,000. دونك ما فايتاش البلافون. دونك سيت ان شارج بور لونتربريز. فوالا المونطون ديال لي دون اللي هو 55,000 ما فايتش البلافون اللي هو 67,600. دونك ما فايتوش. دونك سيت اون شارج بور لونتربريز غيان ا سينيالي. فوالا نمشيو عند l'amortissement de la voiture de Madame Karima dont la valeur d'origine est de 120,000 درهم TTC dotation ديال. حنايا كنعرفوا بال لي فواتور دو توريزم يعني لي فواتور دو بيرسون اللي كيخدموا بهم لي زومبلويي ديال الشركات عندهم واحد البلافون خص المونطون داكيزيسيون ما يفوتش 300,000 درهم تي تي سي او لوطو 20%. ولكن في هذه الحاله عندنا فواتور دو بيرسونيل هاد السياره شخصيه ديال مدام كريمه. دونك ما عندهمش البلافون ا ريانتيغري لو مونطون توتال. فوالا هاد 24,000 ا ريانتيغري. فوالا شارج نون ديدكتيبل كار لا فواتور نون انسكري دون لاكتيف دو لا سوسيتي. الوغ نكملو عندنا لانتيري دو كونت كورون دو مدام كريمه كريديت دو واحد لومبران ديال 400,000 درهم rémunéré au taux de 9%, au taux appliqué par l'entreprise هو 9%, au taux appliqué par le ministre de Finances هو 7%. Donc كنشوفوا les trois conditions ديالنا. Le première condition خص الكابيتال يكون totalement libéré. Voilà, totalement libéré. Condition تاني هو le montant d'emprunt يكون كبر من le montant de capital. Voilà, le montant d'emprunt كبر من le montant de capital. Condition تاني تحقق. Le condition telle خص l'auto appliqué par l'entreprise يكون كبر من l'auto appliqué par le ministre de Finances. Voilà. 9% كبر من 7%. Donc les trois conditions à respecter. نمشيو دابا نحسبوا لو بلافون ديالنا. لو بلافون ديالنا قلنا هو لو مينيموم ما بين لو مونطون دونبران او لو مونطون دو كابيتال فوا لو مينيموم ديال لي طو. دونك لو مينيموم ما بين 400 و 300 هي 300,000 فوا 7%. دونك هذا هو البلافون ديالنا. فوالا دونك réintégration de la différence. دونك كنشدو ديك لانتيغي اللي عندنا 36,000 درهم. فوالا 36,000 درهم ناقص لو بلافون اللي هو 300,000 فوا 7% كتعطينا واحد لا ديفيرونس ديال 15,000 درهم. دونك ا ريانتيغري لو مونطون ابخي صافي كنجمعوا لي ريانتيغراسيون لي ديديكسيون كنحسبوا لو ريزولتا فيسكال بروت اللي هي توتال ديال لي ريانتيغراسيون موان توتال ديال لي ديديكسيون. فوالا وكنقصوا لي ديفيسي فيسكال الا كانوا عندنا. دونك عندنا الديفيسي ديال 2013 2014. دونك عندنا 2 زون. دونك سي با ان بروبليم. دونك غادي ناخذوا جوست المونطون توتال وغادي نقصوهم ديريكت. فوالا كنقصوهم ديريكت كيعطينا لو ريزولتا فيسكال نت. إذا أصدقائي وصلنا إلى نهاية المقطع. أتمنى أن ينال إعجابكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو دعما منكم للمزيد إن شاء الله. شكرا لكم على أطيب المتابعة. أستودعكم الله التي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.